قلت لكم هصور لكم المشتريات نفس وقفة وانا بوريكم الاسدال. قفلت الفيديو ده ورحت على طول داخله على الفيديو التاني، قلت عشان ما اكسلش وعشان اشيل الحاجات دي. فتعالوا بقى اوريكم النهارده انا جبت ايه، شويه حاجات بسيطه قوي قوي بس انا بحب اشارككم بيها. بصوا بقى، اول حاجه كده نقول بسم الله الرحمن الرحيم. انا جبت الكروكس ده ليويو علشان هي نزلت مع باباها من يومين ثلاثه كده. نامت على كتفه وهما بيجيبوا حاجه، فرجعت بفرده واحده بس من اعزكم الله الشبشب. فطبعا يسري بتنزل كتير وانا بنزل بيها السوق كتير، فكان لازم اجيب لها حاجه. فجبت لها الكروكس ده. تمام. هي عندها حاجه تانية بتنزل بيها الشارع بس صيفي، فانا بقى جبت الكروكس ده وقلت لها ان شاء الله باذن الله تلبسه على الشتاء عشان بقى الشراب وكده. بصوا شكله حلو قوي وكيوتي كوتي كوتي خالص. وفي بقى هنا فراوله ولا كريز وفي قطه، وعجبها جدا. هي اصلا شافته عند الراجل فضلت ماسكه فيه مثبته، حتى جاب لها لون تاني ما رضيتش ان هي تاخده. جبته من الغوريه كان عامل 75 جنيه، والله ما رضي ينزل جنيه جنيه كده، ما رضيش ينزل. بس بصراحه هو طري وخامته حلوه وشكله جميل. بصوا عامل ازاي، شكله حلو قوي اهو. ثواني. بعد كده بقى جبت شويه حاجات للبيت، يعني ما جبتش حاجات كتير للبيت. جبت كيس باهي ده. بصوا انا اختي استعملت باهي جل دوت، انا بستخدمه كمسحوق عادي، بودر عادي للغساله فوق اوتوماتيك. فلما اختي جابته باهي جل وقالت لي حلو قوي ورغوته حلوه وريحته جميله، اللي هو باللافندر ده، فجربيه. فلقيت الكيس ب10 وفي كيس ب5، فجبت الكيس ب10 حلو، يعني ايه مش هيخسر، فاهمين قصدي، مش هيخسر حاجه. وانا بصراحه مجربه البودر بتاعته حلوه، فجبت كيس الجل ده وهجربه. بتقول لي ريحته حلوه قوي، بتقول لي ريحته جميله، فجبته. لو لقيته حلو هعتمده بصراحه ان انا اجيب منه باستمرار. دي بقى الليف اللي انا بحب اجيبه، بس دي مش الاصلي. الاصلي الروماني اللي هي الكيس الازرق في شفاف دوت اللي فيه اتنين. الكيس بيبقى فيه اتنين عامل 20 او 25 جنيه. بتبقى الليفه اكبر من دي واخشن من دي سنه. ده التقليد بتاعه، بيبقوا ثلاثه مع بعض كده عاملين 15 جنيه. جبتهم ليه بقى؟ بخلي واحده لحوض الحمام لما التانية بتدوب، بخلي واحده للكوبايات، بخلي واحده لحوض المواعين، فاهمين قصدي. حلو علشان خشنه بتلمع الكوبايات والحواض، بتخليها بتبرق عن الاسبونشه العاديه اللي هي بتبقى مش خشنه دي. فبحب قوي ان انا اعمل الكوبايات بسبونشه خشنه كده، واعمل الحوض بتاع الحمام، حوض المطبخ مخليها واحده عزكم الله للحمام. كده. فبحبهم لما بلاقيهم قدامي بجيب، بركن عادي، ما يعني دول اهم حاجه في المطبخ، لانك انت بتغيري اسبونشات كتير. يعني انت مثلا لو نضفتي فراخ وجيتي غسلتي مواعين الفراخ والكلام ده بالاسبونشه، بتحسي ان ريحتها غيرت فبترميها، فما بيخسروش. بجيبهم هما والناعمين، كل لما انزل والاقي قدامي بجيبهم ما استخسرش. الثلاثه بيبقوا ب10، في ثلاثه ب15، في عيال مثلا بتديكي مثلا الاثنين ب5، فبجيبهم على طول ما بستخسرش. انا بالنسبه لي مهمين قوي في المطبخ بصراحه، يعني اساسي عندي الاسبونشات. جبت دول لان انا كنت محتاجه الشريطه البرموده دي جميله، جبتها من الغوريه. دخلت الغوريه، انا كنت نازله اجيب اللي هم بيبقوا عاملين زي الكارينه، اللي هي الكارينه الخفيفه، او اللي كنا بنسميها زمان اللاميه اللي فيه لمعه ده. سالت ما لقيتش، فلقيت ناس بيبيعوا الشورت ب100 وب95. فمشيت قدمت كده وانا داخله على التربيعه، لان انا كنت داخله الغوريه من ورا، داخلاها من ناحيه قولوا معايا يا ربي، داخلاها من ناحيه البطنيه والكلام ده كله، فدخلتها من ورا. فوانا مقدمه كده ناحيه التربيعه لقيت ناس في اول التربيعه فرشين على الارض كده قدام التربيعه على طول. فسالته قال لي التلاته ب110. لقيت الخامه بتاعتهم حلوه الصراحه، وكبار. عنده بقى الاكبر التلاتة عاملين تقريبا 150 جنيه. لا انا جبت دول الحلوين. غير بقى ان دول عايزه اقول لكم في اللبس بيريحوا، بيوسعوا، الاستيك بيوسع والقماشه بتريح. فلو انت جبت الاوسع قوي هيبقوا واسعين قوي، يعني غسله والتانيه هتلاقيهم وسعوا خالص باظوا. فلا، هاتي الاصغر منك سنه علشان مع الغسيل والاستخدام هما كده كده بيريحوا في اللبس. تمام. جبت ايه؟ جبت 6. جبت الستة ب210، نزل لي 10 جنيه، كتر خيره كتر خيره. اهو جبت الزيتي اللي عامل زي الصعقه ده، وجبت الكحلي، بيبقوا حلوين يعني، حتى ممكن تلبسيهم تحت عبايه تحت اسدال، بيبقوا حلوين يعني في البيت. جبت كمان ده، اللون ده عجبني برضو. جبت كمان اللون الاصفر ده،
دول بيبقوا يعني ايه على الركبه كده، فاهمه؟ ممكن تلبسيهم في البيت مثلا على تيشيرت، على اي حاجه. عنده بقى بنطلونات صيفي وشتوي. عنده الصيفي ب 65 والشتوي المبطن ب 75، وعنده دفايات على بعض عامله 150 جنيه وكبيره. قلت له ان شاء الله ممكن اسبوعين ثلاثه كده انزل اخد منك حاجات للشتاء باذن الله. قدام التربيع على طول، اول ما تنزلي الغوريه من ناحيه من ناحيه الغوريه نفسها، من قدام، من ناحيه الغوري كده، مش من ورا. تمام؟ مش من ناحيه الخياميه، لا. بصوا اهو، جبت ستة الوان حلوين قوي بقى، في تقعدوا بيهم في البيت على تيشيرت او على حاجه، حلوين قوي. بس حبيت بس اوريكم شويه المشتريات البسيطه دي، لان انا جبتها بصراحه وكنت عايزه اقول لكم على اثمنها، بس ايه، قلت بقى في فيديو علشان الناس اللي عايزه تنزل تجيب. بنطلوناتهم الصيفي عامله 65 والشتوي عامله 75 المبطنه، والدفايات على بعض عامله 150 جنيه. والله العظيم عنده حاجات حلوه جدا وسعرها حلو. ده انا بقول لكم كنت سائله عليها عامله 100 جنيه و90 جنيه و95 جنيه، والله اللي شريطه يعني قدام شويه، يعني ايه قبل ما ادخل على الراجل ده. بس قلت بقى ان شاء الله ربنا يسهل كده بقى، واحنا بنبدا ان احنا نجيب شويه حاجات للشتوي، ابقى انزل ايه اجيب منه دفايتين ولا حاجه. بس دي الحاجات اللي انا جبتها، قولوا لي ايه رايكم، حلوه ولا ايه؟ ولو عايزين استفسار اكتر عن الغوريه اقول لكم، لان في ناس ما بتبقاش عارفه مكان الغوريه قوي، برغم ان هي سهله قوي. انت لو نزلتي محطه مترو العتبه وركبت اي فان اللي هي السبعه ركب دي، قلت له عايز انزل الغوريه، هينزلك قدام الغوريه بالظبط، قدام بقى تربيعه القماش وشارع المعز والصاغه والمهرجان بتاعنا ده كله. بس بلاش يا جماعه الايام الجايه، اللي هينزل الايام الجايه بلاش، علشان من يوم الجمعه الجايه هيبقى الدنيا موت موت موت، عشان عندنا هنا في المنطقه مولد الحسين، ومولد الحسين الدنيا بتبقى واقفه ودرمغه وبتبقى بهدله، واللي رايح واللي جاي بيبقى بيتبهدل. فاللي هينزل يلحق ينزل الايام دي بعد او يعني لو مش هينزل الاسبوع ده خلاص، من بعد يوم الجمعه الجاي ما ينفعش، عشان يوم الثلاث الجاي ده اللي وراه مولد الحسين، فالدنيا بتبقى واقفه اسبوع 10 ايام موت اللهم بلغت اللهم فشل. ماشي بس كده، اشوفكم في فيديو جديد، احبكم جدا، باي باي.